السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم بهذا الفيديو جديد على قناة دكتور ليرن ديزاين. إبراهيم طه معكم. إن شاء الله رايحين نشوف اليوم كيف ممكن نعمل كتابة شفافة على الصور في برنامج الفوتوشوب في 7 خطوات كثير بسيطة وسهلة. خليكم معنا خلال ثواني. السلام عليكم مرة ثانية، أهلا وسهلا فيكم بجديد. بالفيديو السابق شفنا كيف ممكن نعمل تمويه للوجوه ببرنامج الفوتوشوب. لكل الأشخاص اللي ما شاهدوا الفيديو بإمكانكم تشاهدوه طبعا من خلال الرابط الموجود أسفل الفيديو. بهذا الفيديو زي ما حكينا راح نشوف كيف ممكن نعمل كتابة شفافة ببرنامج الفوتوشوب خلال 7 خطوات كتير بسيطة وسهلة. الصورة المستعملة طبعا بهذا الفيديو موجودة أسفل الفيديو، بإمكانكم تنزلوها وتستعملوها بشكل مجاني. أول خطوة عمليا هي فتح الصورة بملف جديد. نضغط فايل Open. الصورة موجودة عندي على سطح المكتب Transparent Text. الخطوة الثانية نعمل طبقة جديدة لاير جديد بالضغط على هذا الزر. نضغط Edit في الأعلى Fill. اختار طبعا اللون الأبيض White. ضغط OK. اختار أداة الكتابة من قائمة الأدوات اللون الأسود. نكتب الكلمة على فرض اسطنبول. نضغط اوكي. نضغط كنترول تي تحكم بالكلمة ومكان الكلمة كمان. فرض هذا المكان مناسب. نضغط اوكي. نرجع لطبقة اللاير، بنتحكم في درجة الشفافية على فرض 75%. نضغط كنترول على الطبقة البيضاء، الطبقة الجديدة اللي عملناها، وطبقة الكتابة. نعم بنحطن في مجموعة واحدة. كنترول جي. نضغط كنترول جي عشان نحطن في مجموعة واحدة. افتح المجموعة، اعمل هايلايت على طبقة الكتابة. اضغط في الأسفل على FX Blending Options. تأكد انه معمول هايلايتس على Blending Options في الأعلى. النوك اوت منغيرها لشالو. تحكم في درجة الشفافية من 100%. نختار الدرجة المناسبة، درجة 20% مناسبة. بنضغط اوكي. نرجع بنعمل هايلايت على الطبقة البيضاء. نضغط كنترول تي. نضغط الت. ونقوم بتنزيل الطبقة للدرجة المناسبة. كمان مرة الت على اليمين او اليسار. فوالا. إذا كانت الكتابة مش واضحة نقدر نقدر أو نغير درجة الشفافية للطبقة البيضاء بهذا الشكل، أو على سبيل المثال نقدر نرجع لطبقة الكتابة كمان مرة Blending Options، ونتحكم في درجة الشفافية للكتابة في Advanced Blending. 7 خطوات كتير سهلة وبسيطة كانت كافية بأنه نحصل على كتابة شفافة برنامج الفوتوشوب. لمشاهدة المزيد من الفيديوهات والتوتوريالز تأكد انك تعمل سبسكرايب قبل ما تنتقل لأي فيديو آخر. شكرا جزيلا على المشاهدة.